اللي عند المندهر سلمكم الله. اول شيء اللي هو اللي انا انصح فيه اللي هو ال package هذا. طبعا سلمك الله يجيك فيه ثلاث، هذه اللي الفرشات اللي تكلمنا عنها. طبعا هذه تتحرك على اماكن الشعر، سواء للدقن اللي فيها فراغات او للشعر مع استخدام الزيت. وهذا سلمكم الله الشامبو الخاص فيها، طبعا بعدها الزيت يغسل به. يقولون لك المندهير ضمان الذهبي، إذا أخذت هال package لمدة 3 شهور واستخدمته وما جاب نتيجة معك، كامل المبلغ يرجع لك سلمك الله. طبعا هذا عندهم أيضا، أنا بحط لكم رابط المتجر هذا للحواجب للأخوات، برضه للحواجب والرموش لتكثيفها. أنا بحط لكم تجربة أحد الأشخاص اللي جرب هالمنتج ما يخص الشعر وجاب نتيجة معه. أنا خالد المطيري، عن تجربة استفدت من منتج الموندهير، وهذه صوري قبل وبعد. تكفى يا ابوي بركبها، اشتري لنا مثل. تعال تعال تعال، لا تروح، لا تعال تعال تعال، لا تروح، تعال تعال تعال، خل تعال تعال تعال، لا تروح، لا تعال. أنت تعرف تركب الخيل؟ لا تروح، تعال تعال، اسمع الكلام، اسمع الكلام، تعال. الله على جمال الله، ما شاء الله. تعال يا بحر، تعال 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 يا ابوي، تعال تعال تعال، لا لا تروح، تعال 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 تعال، انا اوديك لها، تعال معي تعال معي انت. تعال خلي معنا مع البنت وجف العكروشه عنها تعدي. ابوي تكفى، تعال، لا تروح لا تروح، الله يصلحك. تعال تعال، لا تستمع، تعال تعال تعال، اسمعني، تعال يا حمار، خوفتني على ابوي تكفى، تعال، لا تروح لا تروح، الله يصلحك. تعال تعال، لا تستمع، تعال تعال تعال، اسمعني، تعال يا حمار، خوفتني على في حبل، في حبل بربط فيه واديبه، اديبه مثل النياق هذه. تعال تعال.